سوريا تعترف بالحكم الذاتي. الحجم سوريا بالنسبة للجزائر لا يقل أهمية على قطر، بل هو مضاعف أضعاف كثيرة جدا. علاش؟ لأن سوريا، كنعرفوا سوريا حليف ديال إيران منذ زمن بعيد، يعني سوريا كانت في القطب المعاكس. بالنسبة للجزائر يعني هذه شي حاجة لا تستساغ في الحقيقة، ولكن هذا الشيء اللي عطى الله الحكم الذاتي. الناس كيشوفوا المصلحة ديالهم، والعالم كيشوف المصلحة ديال أي دولة في العالم كتشوف المصلحة ديالها. الكونغو باقي وتعترف بالحكم الذاتي، هناك دول أخرى وستأتي دول تباعا. هذا الشيء هذا يعني اللي باقي كيراهن على بوليزاريو راه كيراهن على الحصان الخاسر من الآخر. المهم هذا الشيء هذا نخليو السي بوريطة السياسي المحنك اللي هذا الشيء هذا راه دوخ العالم، نخليوه يدير شغلو، الله يعاونو.